Imaginez تكون تمشي في الطريق تلقى مرا طايحة في الأرض مغاشية، تترفدها دير فيها الخير، تديها للسبيطار، يدخلوها للاستعجالات، موراها ب5 دقايق يخرج عندك طبيب يضحك ويقول لك مبروك عليك، المرأة راهي بالكرش وراهو جايك طفل. انت bien sûr راح تفهموا باللي هذه المرأة لقيتها في الأرض طايحة، رفدتها، درت فيها الخير، جبتها للسبيطار. موراها المرأة تشبك فيك وتقول لهم لا لا، هذا راجلي والطفل اللي راهو في كرشي وليدو. تقول لهم معليش ديروا لي التحاليل باش تعرفوا باللي ماشي صح. يديروا لك التحاليل، موراها يجي عندك طبيب يقول لك رانا درنا لك التحاليل وعرفنا باللي صح الولد هذا ماشي وليدك، وعرفنا تانيك باللي انت انسان عقيم و jamais راح تقدر تجيب ذراري. انت راح تخرج من السبيطار الحاجة الاولى فرحان parce que ما باصيتش بالطفله هادية ووليدها، الحاجة ال deuxième زعفان على خاطش انت انسان عقيم وما تجيبش دراري. من بعد تحبس في نص طريق وتجيك لحظة إدراك باللي انت مزوج وعندك 7 دراري.